السلام عليكم. دونك دائما ما غنتفكوش مع لاسيميتري اكسيال تنفهموه مزيان. اذا هنا لي دوني ما خصناش نخرقوا لي دوني، يعني ما نخرقوش. كاين اللي حط لي او بي و سي على لا دغوات. اشنو قايل لك؟ سوا دلتا اون دغوات، ها هو الدلتا خديتو. قال لك ا بي سي ان triangle équilatéral tel que ABC n'appartient pas او بي و سي n'appartient pas، ما يكونوش على الدلتا. اذا يكون لو تريونغل ايكويلاتيرال، يعني عنده ملي كنسمع لي ايكويلاتيرال عنده لي كوتي اون لا ميم لونغور، عنده لي زونغل ايزوميتريك، زوايا متقايسين وكل وحده فيهم فيها 60 دوغري. كاين هو كيف كنقول لكم، راه حدي هذا هو اللي كيجبد ليا السيميتري. راه كاينين دي زيليف اللي خداو مثلا او بي هنايا ومشاو خداو السي هنايا، عنده لو دغوا، عندك الحق تاخذ ا و بي و سي وغيكون المثلث هكا داخل شي في شي، وحتى في السيميتري، ولكن كيبقى ان السيميتري هو. اذا هنايا قال لي لي سيميتريك دو ا بي سي، ها نتوما راه ما غندير حتى حاجه، لاكس دو سيميتري هو الدلتا. دونك غادي نحط مسمار هنا، واخا في هاد الطابلو بيض كيكون صعيب شويه باش سيرتو انا ما عنديش البيركار كبير. اذا ها نتوما كنعقل على الاقواس، مكنغيرش الفتحه، وخص يكون البيركار مزير مزيان، حيت الا تغيرات الفتحه ما غاديش يجي. ها نتوما، ها هي هذه هي ابخيم. ابخيم اللي مسميناهما الجي. اذا قالوا لي الجي هو السيميتريك دو ا، حيت ما خصنيش حتى نخربق الترتيب ديال لي لتر. غنمشي للسي، نقدر دابا نغير الفتحه، نحط عاوتاني في السي، ندير واحد جوج الاقواس هنا ونعقل عليهم. هنا هما، نشوف فين كيتلاقاو. اصلا كنتوقع فين غادي تكون. راه مثلا انا علاش كنقول لكم كنشوف غير شي واحد حط لي لو تريونغل هنا كنقول ليه عندك خطا، حيت باين انا ملي قبل ما نرسم الشكل عارف انا بلي بخيم غتكون في شي بلاصه هنا والسي غتكون في شي بلاصه هنا، وحتى السيميتريك ديال بي حيت ديما خصو يكون بيربونديكولير. وهذوك لي دغوات اللي كترسموا هنا ماشي ضروريين، يعني دابا انا كنستعمل الكومبا ما كنديرهمش. اذا غنحط عاوتاني في بي وندير واحد، هانتوما قوس هنا، هنا قوس، داكشي غير نرخي يدي على الكومبا. ها هو عطاني كا. اذا صافي دابا غنمشي نهز هادي باش نقص هادو كاملين. اللي كيهمني هما لي بوين يبقاو ليا. شوف ضروري تلقى لي تخاص ديال، كاين اللي ما كيديرش كاع الكومباري، كيجي كيحط لك لو تريونغل كيقول لك واش صحيح، اش غيكون صحيح فيه في نظركم؟ اذا هنا كنجي دابا ناخذ، غنرسم دابا لو تريونغل. ها هو جي اش كا. اذا هذا هو اللي كيكون صعيب لا فيغور، ابخي كلشي كيكون ساهل. غنمشي دابا لي كيسيون. شوفوا راه داكشي اللي كنديرو ديما، قال لي هنا كالكولي جي اش. غنبدا بالجي اش، ما غاديش نجي انا ندير جي اش ايكال 3، مش ولا غيتيقني الا قلت لك جي اش. دابا غتيقني الا قلت لك جي اش ايكال 3. كنشوف بعدا شكون هي جي اش. قلنا جي اش لو سيغمون جي اش، جي هي السيميتريك ديال ا و اش السيميتريك ديال سي، اي لو سيميتريك لي سيميتريك هما هادو جي اش. جي لا انا راه عندي خطا، اش هو السيميتريك، حيت شنو قالوا لنا هما؟ قالوا لينا ا بي سي السيميتريك ديالهم هما جي بالترتيب، جي اش كا. اذا جي السيميتريك دو ا، اش السيميتريك دو بي، و سي السيميتريك دو كا. اذا قلنا جي اش اي لو سيميتريك. شوفوا كيفاش كنكتب لا ريبونس. نقول بعدا شكون هو هاد جي اش. هو السيميتريك دو قلنا جي اش ا بي بارابور على droite بارابور، حيت الا بدلتي لاكس ما غاديش يبقاو هنايا بارابور ا دلتا. كاين اللي كيجي كيقول لك دونك جي اش ايكال ا بي ايكال 3 سنتيمتر.
هي وشكون اللي غيتيقك كاع؟ علاش هادو علاش متساويين؟ دابا انا كتبت هادشي غنسول راسي نقول علاش هادو علاش زعما قلتي هادي وهادي. خاصني نكتب هنا كوم لا سيميتري اكسيال. هذه هي اللي كتجوستيفي لا سيميتري اكسيال يحافظ على قياس الاطوال. كونسيرف لي لونغور او يو ار اس. دابا عاد ولا الجواب ديالي صحيح. غنمشي لا دوزيام كيسيون. بصح دابا هذا حيت بغيت نخلي الشكل يبقى الشكل. لا دوزيام كيسيون وحتى الترقيم ديال الاسئله ضروري ناكد عليها ونوصي عليها. لا دوزيام كيسيون اشنو قال لك؟ كالكولي لا تروازيام كيسيون باردون. لا تروازيام كيسيون قال لك كالكولي لا ميزور دو لونغل جي اش كا. جي نفس الطريقه جي اش كا. شكون هي جي اش كا؟ كاين اللي جا قال لك عندنا جي اش كا اي ان تريونغل ايكويلاتيرال. شكون اللي قالها لك؟ انا هذا هو اللي كنعرفو ايكويلاتيرال ا بي سي. هذا مازال ما عرفتوش. اذا ديجا كاين واحد ديال منكم انه فكر في هذه قال انا ما يمكنش لي نعتبر ايكويلاتيرال. وفي لا كيسيون لا ديغنيير كيسيون عاد طالبين منا نقولوا بلي هذا ايكويلاتيرال. دونك دابا ما غنعتبروش. الجي اش اللي كنعرف عليها هي السيميتريك ديال اي لو سيميتريك دو جي اش كا ا بي سي par rapport à delta. وحنا مازال ما عرفناش ا بي سي. هادو دابا عندهم لا ميم ميزور ولكن خصني نعرف بعدا ا بي سي. اي ا بي سي ايكال 180. يعني الا كاع ما بغيتيش تكتب اون ا بي سي ان تريونغل ايكولاتيرال دونك ا بي سي ايكال 180 sur 3 ايكال 60 دوغري. عاد نجي عاوتاني نقول كوم لا سيميتري اكسيال. ما كنقولش هنايا كونسيرف لي لونغور حيت هنا كنهضر على قياس الزوايا. كونسيرف لي ميزور دي زونغل. دونك ونكتب ديك الساعه. دونك عندي الحق دابا نقول بلي جي اش كا هي ا بي سي ولكن ندير شابو حيت كنهضر على لي زونغل ايكال 60 دوغري. ها لا ريبونس. ولا قارنتوها مع الفيديو يدازو لا ميم ريبونس اللي كندير. غنمشي دابا لا ديرنيير كيسيون اللي هي لو تريونغل. دابا عاد قالوا لينا بوركوا جي اش كا اي ان تريونغل ايكويلاتيرال. دونك كندير لا كيسيون 4. شكون هو هاد جي اش كا؟ ما غاديش ندير دابا شابو باش ما نقصدش الزاويه. انا كنهضر على لو تريونغل لان مجرد كندير شابو كنقصد غير الزاويه اش. الا حيت شابو كنهضر على لو تريونغل اش اي لو سيميتريك. يعني بريفمون بالاختصار لو سيميتريك دو ا بي سي بارابور ا دلتا. هنا سوا كتبتي كوم لا سيميتري اكسيال كونسيرف لي لونغور يعني كتهضر على الاطوال ديال الاضلاع مزيان صحيح. سوا قلتي لا سيميتري اكسيال كونسيرف لي ميزور دي زونغل يعني كتهضر على لي زونغل ايزوميتريك. هادو فيهم 60 حتى هادو غيكون فيهم 60. اللي درتيها صحيحه. كوم لا سيميتري اكسيال conserve les mesures des angles là. Les angles. Donc GHK ما كنقولوش كيساوي هذا ما متساويش متقايسين. est un triangle équilatéral. انا جاوبت على ليكزارسيس وسيروا قارنوا مع لي فيديو الاخرين وغتلقاو بان يعني كاين اللي كيستافد كاين اللي شويه باقي ما شدش مزيان لا سيميتري لانه ما كيتبعش. دونك نتمنى ان ما يبقاوش لي بروبليم وما غنتفاكوش معاه حتى نفهموه ان شاء الله.